طاحت واحد الثلجه كانت غادي تقتل عباد الله. راه عطيت لي عطيت 70 عام. على حقاش النبي صلى الله عليه وسلم ما كيسولش الناس على 3 ايام، ضيافة النبي 3 ايام. هاد المرة وصلت للدوار. والتربات والتربات. وتربات، حنا في وتربات دابا، في ال centre وتربات. الانطلاقة كانت في 207 من الريش لدوار وتربات. أول ما وصلت لقيت هاد الأطفال الصغار كيلعبوا، فرقت عليهم الحلوة. راه عطيت لي لهذا جوج. صافي، ماشي مشكل. هذا ما شفتش. عطا للدراري الاخرين. شكون ما خداش؟ السيد هذا مول الابيض سولتو دابا حدا الجامعة لا وديت واش كاين شي اوطيل هنايا، قال لي هنايا في وتربات ما كاينش الاوطيل، ما كاينش حتى دار الضيافه. قال لي يلاه معايا بات عندي وضيفني عنده. هاد الناس هادو الله يعمرها دار اصاحبي. كيفاش؟ هناك راه هناك البلاد راه ما فيه سميتو، ما فيه زعما l'hôtel ولا شي حاجه، كاين شي القهاوي ولكن ما دابا انت ضيفنا عندك في سبيل الله. اه يا داك الشيء. رايح الواجب، يعني هنا ما كاينش لوطيلات ما كاينش. اه راه ما كاينش. هاد السيد الله يجازيه بخير ما كنعرفو ما كيعرفني، وعرض عليا الفطور. سميه محمد. اه هكاك السي محمد. محمد الزود. دابا انت ضيفتيني عندك. مرحبا بك، نعم سيدي مرحبا. رمضان. اين نهار؟ رمضان دابا راه فيه 5 ايام. مزيان. 5 ايام، أنا 5 في رمضان. 5، كي دوزتوا هاد ال5 ايام هنا في اوتربات؟ لحقاش صايمين الخميس والجمعة والسبت والحد والاثنين والثلاث، اليوم 6 ايام، استغفر الله العظيم. 6 ايام مزيان. هاد ال5 ايام اللي دازت كي دازت؟ مزيانه، الجو بارد، ماشي مشكل، الجو بارد، حنا خدامين، الناس خدامين في الفلاحة ديالهم، والناس زعما ما كيرصاوش. ياك؟ كيرصاوش، ها اللي كينقش الشجر، ها اللي كيجيب البهايم، بحال هذا الشيء اللي كتشوف. عندنا السوق الكبير في ايميلشيل، والسوق الكبير اكثر منه في الريش، والسوق على قد الحال في بوزمو. هاد السوق ديال بوزمو هو قريب، بيننا وبين بوزمو 20 كيلومتر، ديال ايميلشيل حوالي 38 كيلومتر، 40 كيلومتر. حتى هو كبير، كيجيو الناس العرب ديال بني ملال ودوك الجوايح كيجيو يتسوقوا تما، يديو الحواله ويديو الكسيبه من تما. دابا راه الناس دايين الكسيبه ديالهم، سافروا بها، تبعوا الربيع، راه الثلج غادي يقتلهم هنا. هذا العام هذا راه دوزوا واحد المعاناة الكبيره. بقاو شي ربعه الناس في الرحاله. انا ماشي رحاله، كندير هذا اربعة حتى لسبعة د الحوايج في الدار وصافي، ماشي شي واحد. يعني انت ماشي رحال، انت كتربي البهايم اللي غادي تنفع بهم. هذوك كيربيو البهايم، انا كنربي ربعه ديال النعجات ولا هكاك. حتى يوصل العيد كنحيدهم، كندير سبعة ديال الخرفان ديال الحواله. مزيان. والعلف ديالهم منين كتجيبو؟ الاعلاف من السوق، والربيع اللي جمعنا تحت الشجر ديالنا. ياك؟ الاعلاف كلشي من السوق. الفلاحة ديالك ما كتعطيكش ما توكل البهايم؟ الارض ديالك ما كتجيبش منها؟ لا والو من تبان وداك الشيء باش توكل البهايم. اللي كتدخل وقيته ديال الشتا كلشي مات في الفدادن. دابا راه ما كاين حتى شي حاجة باقي. ما البلاد مزيره، الراس ديال الدنيا هي هو هذا، ما كاين حتى شي حاجة ديال، كاين حتى شي حاجة ديال اللي تجيب من الفدادن دابا. يلا. يلا بداو كي المزرعة بدات كتخضر شي شوية وصافي. إني كنت ناعسة كنت غنزل لينا غير شتافنا حاسن سوان فما. اشقى شوية مع الفلاحه. ايوا هي. ولا بدا الفلاحة اللي خدمت وصافي. باش كاين اللي صار عمر؟ العمر تين 70 عام. 70 عام. تاين. تبارك الله، تيقنت تنكرت بكري توش كيتس الفلاحه. اي انا ندو ديك الفلاحة، ندو تجي غير ما نسوا ندو. سواسنتو. هذه الخدمة بدا. ماني غنى لا غيك. إلا يجري أظن غاني يجري أظن. تزغزغين. إيه. ما تقال بلاصة ما تيني البلاصة. البلاصة نتغبر وتدا سنتيني البلاصة. لا تغبر توت لا الجنوت. هون متغبروت. هوت الجوازي. هوت. لا تتوتوي زمانك. أما غي؟ إيه. والتربات؟ إيه والتربات. ها؟ لا استوي يماني والتربات. هكاك. وسمن وما ناكل غير فيرو كرسي دون تيدرين كرسي. إيه. جيت يرقد حملوهم الناس طاحوا بالثلج. ياه. هاي. انا دابا جيت ما لقيتش الثلج، لقيت غير الشمس. واش صافي سالا هذا العام الثلج هنايا؟ والله الا جات الثلج باقي طيح، كتهرس الشعير في شهر 5. ياك. الا كانت غضبانه كيطيح الثلج في شهر 5 كيهرس الشعير. غير ولا العام ولات الدنيا شي شوية تبدلات، انقرضت شي شوية، ما بقاش الثلج بزاف. وما الا انا شفتو بعيني في شهر 5 هرس الشجر ديال الصفصاف طالق الاوراق وهرسوه. الثلج. ايا بعيني. عندي 15 عام لفوق ذاك الساعة. هاد العام جا شي شوية بكري. هاد العام جا الثلج بكري، جات بكري وما كدوبش، غير قدر الله نزلت بواحد الرحمة، ماشي غضبانه. وما الا كان غضبانه تلقاها باقا اللبا. على حقاش الثليجه ديال اول العام ما كدوبش. دابا الثليجه واخا قلت لك كطيح الثلجه دغيا كدوب، بدا الحال كيسخن. هو من وراء الفين طاحت واحد الثلجه كانت غادي تقتل عباد الله، شدات الكتيبة لعباد الله في شي كواره مشاو الناس الدوار الرحل اللي الرجال اللي بدرعهم عاد نقدوا هذيك الكسيبه. حتى هذا العام هذا داو الناس ال GCP هي اللي دارت لهم الطريق باش ال GCP اللي عندها البالا وعندها ديك القزيبه باش كتحفر، هي اللي مشات صوبات الطريق باش هبطت الكسيبه. فين واحد بوزمو هذوك الكواره اللي علاش كانوا يهضروا. هكاك راه ماشي شي حاجة سهلة. ماشي شي حاجة سهلة. راه هاد الناس هادو راه انا ماشي باش يقول شي واحد راه كنضرب على راسي. هادوك الناس اللي شادين الكسيبه كيستاهلوا الجائزة. ياك. الجائزة الكبيرة في هاد المناطق. علاش كان يهضر؟ الاعلاف غاليين وتماره مور تماره. دابا دقاتهم هنا عطات لهم العصا، ومن بعد راه رحلوا بها لجهة اكادير وجهه بوعرفه، مشاو ما غاديش يرجعوا حتى الاواخر ديال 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 شهر 3 ولا شهر 4 عاد يبداو يطلعوا عاودي. كيخصهم الماء عاود في هذوك المناطق، وهذيك الربيعه كتذوب وداك الشيء. وهذا الشيء اللي عطى الله.